فان سيك ثاني بترجع للكونديسيون انيسيال سي بيان. وبعض المرات كما قلنا قبل ما نمشيو لان خصنا نوفروا لي كونديسيون انيسيال باش نكونوا في هاد ان. وهاي باش توفر هاد لي كونديسيون انيسيال هو الدور ديال اسيس. ها هي اللي قلنا ديال انيسياليزاسيون اوتوماتيك دو لا بارتي اوبيراتيف. لو رول دو اسيس كما نقولوا هو تيوفر لينا تي بريباري لنا لي كونديسيون انيسيال باش نحصلوا على ان. هذا هو الدور ديالهم. وقلنا حيت طلبوا منا هما مارش مانييل. ها هي من اغي انيسيال تنتيستي واش خدامين هذوك الكابتورات ديالنا، واش خدام داك الموتور، نشوف خدام داك الفيران، واش خدام هذيك الطابي. داكشي تدفيريفيه. حيت تدفيريفيه ماشي نيشان خصك ترجع اي تانيسيان. هذا هو الدور الاساسي. هو الاول توفر ثاني الشروط باش ما بقى لك شي موتور مثلا في واحد ليطا ولا شي كابتور في واحد ليطا خصك ديما ولا شي فيران بقى لك خارج او حنا بغينا مثلا هنا نتوما بوسوا بي ان خص يكونوا هذوك داخلين هنا بقى خارج. دونك اساس هي في الاول تدخل لك هذوك لي فيران تتوفر لنا هذوك لي شروط كاملين مزيان. كما قلنا حيت يوقع واحد لاري سوا تيكون اغي ديرجونس ولا اغي دو زانيتا ديغرادي، ولكن هما طلبوا لك هنا اغي ديرجونس يعني غادي يوقف كلشي. حيت غادي يوقف كلشي هي اغي دوموندي. حيت غادي يوقف اغي ديرجونس هي المسائل اغي ديرجونس. جاو التكنيسيان قادو المسائل مزيان صافي تتحيد هذاك لاري ديرجونس. هاد تيكون حمر حيت تشوفوا نيت عندكم في الصال ديال تي بي هذاك مسيو جمهوري هذاك حمر هذاك فوالا ديرجونس. حيت تيسالي المسائل تنحيدو هذاك نوركو على هذاك ار اي. من بعد ثاني خصنا نورفوا على بريباراسيون بور لا ميزون روت كما قلنا في الدار. حيت يمشي الضوء ماشي تنخلو لي ماشين لاصقين عندك تنحيدو البريزات. حيت الا خليتو ما يجي الضوء حيت تيجي بواحد لا سيغطونسيون ما تيكون فيه ديك ديستون. وبالنسبه لهذوك لي زيكيب نو بو با سيبورتي هذوك لي سيغطونسيون تيقدر يتحرقوا لينا. الدور ديال ان بريباراسيون بور لا ميزون روت. قبل ما نرجعوا هذا خصنا نوفروا المسائل ديالنا باش ما يكون تحرق لنا شي ماشين. وتتعرف لي ماشين في زيزينا غاليين ساوي الملاير ولا الملايين فهمتيني. ماشي بدا تخربق ماشي بحال الدار فهمتيني. الدار داكشي عاديه يقدر الثلاجه دايره 5000 درهم فهمتيني. المهم تقدر تجي المعلم يجي باينك ما تما كدي ماشين ساكوت غيان ولا خسرت لنا لا ماشين ساكوت دي طون. وتعرفوا لو طون ريبريزونط un aspect très important pour la production. خصك ديما هذاك لو رابور كاليتي المهم هذاك لو رابور ديال لو طون هذيك pour la production il faut toujours prendre en considération pour ne pas faire des pertes. حيت le temps représente l'argent c'est bien. دونك كما قلنا عندك لو غرافيك دو كوموند هو اللي تيتحكم لينا في لي غرافيك. هو اللي غادي يتحكم لينا في الغرافيك الكبير الغرافيك ديال دو مارش. هو اللي غادي يتحكم لينا في الغرافيك دو مود مانيير. هو اللي غادي يتحكم لينا في الغرافيك ديال لاري ديرجونس. دونك ديما خص يكون واحد الغرافيك هو جينيرال. حيت ديما كي نشوفوا ديما باش يكون داكشي مستقر ديما قلت واحد اللي تيتحكم ديما فهمتي تيتحكم في هادوك كاملين بوغ بيان جيري لي شوز. بحال داكشي تنديرو في لا سوبرفيزيون فهمتي. هو اللي لا سوبرفيزيون داكشي ديما خص واحد يكون سوبرفيزي هادوك لي زينمو ديالنا كاملين باش يكون بوغ بيان داك يكون داكشي انسجام كويرونس. ديما خص واحد يكون هو اللي متحكم في المسائل ديالنا سي بيان. دونك غادي نشوفوا اون ديتاي هادوك شنو طلبوا لينا هنا. يطلبوا لينا خصك دير واحد ديال انيسياليزاسيون واحد ديال المود دو مارش واحد دو مارش اوتوماتيك. هو هذا البروسيس اللي كنا شرحناه هنا. يجي واحد لاكايس سولون لو تيب ديالها. اما البوسوار واش يدفع لهنا ولا هنا ولا جات لهنا البوسوار دو يدفع لطابي 2 وبيان الا جات لهنا هاد البوسوار يدفع لطابي 3. غادي نشوفوا ليكسبليكاسيون ديال ليكزامبل ديالنا في هنا. كما قلنا هذا لو غرافيك دو مارش اوتوماتيك كما قلنا سويفون لو تيب دو كيس سواء دو تيب كيس 1 بيان كيس 2 غادي نتصرفوا. مارش اوتوماتيك هو اللي شرحنا. غادي افونسي بي 1 مزيان. هو بي 1 افونسا افونسا المسائل ديالنا. جات لها كيس هنا بي 1 هو دفع لهنا. هو كما قلنا هو افونسات بي 1 هو افونس. من بعد الا كانت دي تيب كما قلنا كيس 1 الا كانت غير كيس 1
اي افونسي هذاك يحدو هنا حيت غادي يوصلو لحد هنا يرجع. من بعد غادي يتكلف هذا بالمسير بوسوار بي دو هو اللي غادي يدفع علينا لطاب بي دو. من بعد غادي يرجع ها هو افونس بي ان، ها هو افونسي غادي يرجع. من بعد غادي نتجنب الافونس بي دو هذاك الفيران بي دو غادي افونسي غادي يرجع صافي. ها هي لا كيس داز ديال المسير. دابا لا الا كانت الا كيس بي دو خص الا كان كيس دو تيب بي دو خصها تجي هذيك البياسه تجي لينا حتى لهنا، يعني هذا خصو يبقى يدفع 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 حتى تجي البياسه لهنا. من بعد ثاني يجي لو بوسوار بي 3 هو اللي غادي يدفع لينا لا طابي 3. سي بيان. هو لا كيس 2 هي افونسي بي 1 هو افونسي افونسا. من بعد افونسي ماكسيمال هنايا انترميديير. شتي الفرق؟ حيت هنايا ما افونساش البي 1 بزاف، افونسا غير حد هاد البلايصه انترميديير غير متوسط. هنا افونسا الماكسيمال حيت حنا بغينا يدفع علينا حتى فيغ البوسوار بي 2 اللي غادي يدفع ثاني البترول. ماكسيمال تمدد مزيان هدايا الانترميديير. من بعد رجع لينا البي ان ريكولي. من بعد ثاني غيجي لينا هذا الا جات لا بياسه هي هذا بي ان تجي لا بياس. بي ان بقى يدفع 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 توصل لهنا. حيت توصل لهنا هذا خصو يدفع ثاني لطاب بي 3 هو بوسوار بي 3 غيدفع ثاني لهنا وغادي يرجع ثاني المسائل ديالنا كلشي مزيان. المهم هادشي قلت لك غير ساهل، غير خصك ديرو فيه شويه شويه. المهم ديما يكون عندك واحد اسبري بوزيتيف، فهمتي، في عقلك كلشي هادشي ساهل باش يكون مالا قلتي في راسك صعيب ديما يبقى يبان لك صعيب. toujours parmi les choses il faut toujours avoir un esprit positif pour bien comprendre les choses, pour faciliter la tâche ou aussi pour augmenter le moral. انت افونسي بي 1 بي 1 ماكس ريكولي بي 1 اي افونسي بي 3 صافي طحط لينا البياسات ديالنا والسيستيم ديالنا خدام كلشي خدام. دونك كما قلنا طلبوا لينا في ليكزرسيس لو مود دو مارش مانيوال. لو مود دو مارش مانيوال بور تيستي هذاك لي باردون pour tester هذوك لي زاكسيونور ديالنا واش خدامين ولا ما خدامين. هما دي بوطون دو كوموند مانيوال va permettre de démarrer le cycle aller retour de chaque poussoir. نشوفوا هذوك البوسوار حيت هنا المهم ديالنا نشوفوا البوسوارات هما لاكسيونور très important représente l'axionnaire très important de notre système. هما اللي تيمكن لينا باش ندفعوا لينا هاد البياسات ديالنا الطابي دو. دونك خصنا نفيريفيوهم ندير لهم واحد التيست قبل ما نبداو السيكل ديالنا. هذا هو الدور ديالهم. le mode de marche manuel et avancer x4 جات من هنا. ها هي مود دو مارش مانيال ريبريزونتي بار x4. المهم هادي لي طاب حيت هذا هو اللي تيتحكم لنا الكبير، هو اللي محكم بهم كاملين. دونك هذاك المحكم بهم كاملين ها هو جا في لي طاب x4 اللي فيها لو مود دو مارش مانيال. ها هو جيتي لهنا هذاك اللي تيتحكم لو مود دو مارش كوموند هذاك الكبير. هو لي طاب 4 فيها مارش مانيال. هو اكس 4 مانيو بي 1 يعني نجربو بي 1 واش خدام. هو افونسي بي 1 بوسوار انترميديير يعني في المتوسط اللي بغينا ندفعو غير مجرد بي باش يدفعنا باش انترميديير الا بغينا يدفع لينا لحد لهنا او لا ماكس الا بغينا ندفعو لحد لهنا. ها انت سي بيان. انت غادي تلقى اكس 4 هو بريزونت هاد اكس 4 جات من الغرافسيت الكبير. ها معقولوا عليها هاد اكس 4 جات من هذاك الغرافسيت يتحكم بهم بالكبير هكذا. ومانيير بي 1 تيستي مانيير مو هاد بي 1 واش خدامه ولا ما خدامه. من بعد المهم هادو اللي دوك المهم هذا الايطاب لا ترانزيسيون. من بعد تيجي افونسمون دو بي 1 بوز انترميديير واش يرجع هي مزيان ترجع الموين ثاني. دابا ترجعوا ثاني اكس 4 كيما توجور ريبريزونت هذاك ليطاب في الغرافسيت الكبير. مانييل دو بي 1 نشوف واش افونسي هذاك الماكسيموم حيت بي 1 الخاصيه المتميزه على ديالو انه سواء تيتمدد انترميديير ولا ماكسيموم بور سا ديبون لو تيب دو لا بيس. ثاني تيجي مانييل ديال بي 2 مانييل دو بي 2 تا هو هادي افونسي دو بي 2 ريكول دو بي 2 سي بيان. ثاني تيجي هنا البوسوار شنو لو بوسوار 3 تا هو خصنا نفيريفي واش تا هو تيدخل ولا تيخرج. دونك هذا قلنا هو الدور ديال المود دو مارش مانيير هو تيستي لينا واش لي زاكسيونور عندنا خدامين ما خدام. فهمتوا هذا عرفتي هذا هكا خصك تفهموا هادشي بغيت تعاود جميع ليكزارسيس بحال هكا.
تقريبا بحال هكا. لو مود دو مارش مانيير تقريبا بحال هكا. ضمن هاد اكس كارت تدير فيها ليطا ديال هداك الغاسيل الكبير ديالنا اللي تحكم لينا فيهم كلشي. من بعد تدير مانيال الاكسيلور اللي بغيتي تيستي فيه هذاك المسائل ديالنا. سي بيان. هنا تيجي تاني لا ريديرجونس. الا وقع لا ريديرجونس اشنو خصو يوقع، اشنو خصو يدار المسائل ديالنا. Par exemple, sans souhaiter lors de l'autre de la série de dégagement, il suffit d'ajouter aussi le sans modifier les autres, sans modifier les autres. هنا نشوف هنا باش نشرحو المسائل ديال حيت هنا عزلوا الكرافسي ديرجونس هنا. دونك الا جاء غير ديرجونس خصو يوقع. الا جاء غير ديرجونس خص كلشي يوقف ويرجع كلشي في ليطا انيسيال. عندنا اف زيرو واش ريبريزونت لينا ريبريزونت لينا سميتو الغرافسيت ديالنا خصو يكون في ليطا انيسيال. وغرافسيت ديال سوا ديال لا ريديرجون سوا ديال مانيير كلشي يرجع لينا في ليطا انيسيال. اف 10 قلنا هو ديال مارش اوتوماتيك خصو يكون لينا خصو يرجع لينا في الايطا انيسيال. كلشي داكشي اللي كان هنا خصو يرجع ليطا انيسيال. 10 هو مارش ثاني د مانيير هو بتلقى اف 20 رجعت ل 20. هي اف 20 رجعت ل 20 يعني كلشي خصو يرجع في ليطا انيسيال. والغرافسي دو كومون كلشي يرجع لنا ايطا انيسيال. ثاني حيت تحيد فان دار ديرجون صافي اف 0 هي تخدم المسائل ديالنا كلشي خدام المسائل ديالنا تحيد لينا. هذا هو الدور. المهم هادشي اللي شرحت لكم هو بريزونط لي فخوي. ما مشيتش بلي ديتال هنايا، حاولت نبسط لكم لي شوز. الا فهمتوا هادشي اللي قلت لكم هذا ريبريزونط لو فخوي دو جيما. وهادشي غادي تشوفوه في 3 اني 4 اني 5 اني. هادشي غادي تعاود. المهم سي vous avez des questions n'hésitez pas. j'ai essayé de faciliter la tâche ونتمنى لكم ان شاء الله التوفيق وان شاء الله يسر لكم. يلا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.